اليوم راح نعمل اختراع جديد، اختراع ايس كريم بالشوكولاتة نيوتيلا والفراولة. اول حاجة هنعملها عشان ما تستخدموش مقادير كتير، ربع كوباية كريمة ومعلقتين سكر ناعم، معلقتين بالظبط، معلقتين صغيرين، ونضربهم كده زي لحد ما يعمل يمسك معاكوا الكريمة زي ما انتوا شايفين كده. الكريمة مسكت معايا، ده الشكل النهائي بتاعها. دلوقتي هحط معلقتين صغيرين حليب وبرضو اخلطهم سوا، نفضل نخلط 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 نخلط، وبعد شوية نحطهم فين؟ في الفريزر. شايفين الشكل؟ ده الشكل اللي انتوا عايزينه. دلوقتي هنحطهم جوه الفريزر يجمدوا شوية ونطلعهم بعد ساعة. رجعت لكم تاني بعد ما سبتها شوية في التلاجة وكده شكلها. معانا دلوقتي نعمل ايه؟ ادي الخشبة بتاعتنا جاهزة. ناخد شوية كريمة نحطها هنا، وكده يبقى احنا ايس كريم بتاعنا جاهز. نحط بس عليه الايس كريم فليفر بتاعنا، النكهه اللي احنا عايزينها. هنحط نيوتيلا، جبت علبه نيوتيلا. يس، هما معلقتين نيوتيلا كفايه قوي، لان انت عندك مقادير صغيره. بعد كده هنروح نجيب 3 فراولة، ومحدش يسألني في الكومنت تحت نحط الفراولة الأول نحط النيوتيلا الأول، حطوا أي حاجة. ونبدأ الطبخة بتاعتنا. ريحة حلوة جدا جدا جدا. ما عندكمش البتاع اللي انا بعمل بيها دي، ممكن تستخدموا 2 سكينة، مفيش مشكلة، هيعمل معاكم برضو، يبقى طعمه رهيب رهيب رهيب. احلى ايس كريم هتدوقوه بالطريقة اللي انا عملتها. اختراع اختراع اختراع. طبعا اغسلوا الخشبة كويس عشان ميبقاش فيه ريحة في الايس كريم.
دلوقتي احنا خلصنا. نجيب كوباية، أي كوباية عندكم فيكم تستخدموها، ونبدأ نقدحها في الكوباية. كوباية آيس كريم بالنيوتيلا والفراولة، ستروبيري نيوتيلا آيس كريم. أحلى ستروبيري نيوتيلا آيس كريم. هتحطوه في التلاجة لمدة ساعتين، بعد كده فيكوا تاكلوه. هرجع لكم تاني لما أنا أدخله في التلاجة. رجعت لكم تاني بعد ساعتين، وده الشكل النهائي بتاعها. طلعتها من الفريزر، ومعانا كاس. هنحط الآيس كريم في الكاس وهنشوف أحلى آيس كريم دلوقتي. معانا احلى ايس كريم نيوتيلا بالفراولة كده. واحلى نيوتيلا بالفراولة، ايس كريم نيوتيلا فراولة. فيكم تدوقها، نجرب ندوقها. الطريقة كانت سهلة جدا جدا جدا. ايس كريم ايس كريم ايس كريم، طعمه حلو جدا، رائع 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 رائع. يا ريت تجربوه وتقولوا لي رأيكم في التعليق. طعمه رائع يا جماعة، رائع. عجبكم الفيديو متنسوش تدوسوا لايك واشتراك بالقناة، واتركوا لي تعليق لما تجربوا الاختراع بتاعي. شكرا.